اليسار: يا أبا عبد الله من الذي قتل؟ قال: بني لقد قتل عبد الله الرضي. يا أبا عبد الله، هل إن مصيبة أخي عبد الله أعظم من مصيبة العباس، أعظم من مصيبة الأكبر؟ قال: لا، ولكن كسر خاطري عندما أحس بحرارة السهل، قطع القمار، أخرج يداه، أخذ يرفرف كالطير المذبوح. جاء به الحسين إلى الخيمة، وإذا بالسكينة واقف على باب الخيمة: أبا هل سقيت أخي ماء؟ وجئتنا بالماء الباقي. نظر الحسين قال: لا بني، خذي أخاك مذبوحا من الوريد إلى الوريد. والله تقل يا يا القتل عني تغطي، والله تغطي، مالي قلب يا حسين صدلي، يا والله مالي قلب يا ابو يا صدلي. ناوله الحسين إلى زينب، ضمته إلى صدرها، شمته في نحره، وضعت نحرها على نحر عبد الله الرضيع. لكن حن قلبي لتلك الأم، وتشوف ابنها مذبوح من الوريد إلى الوريد والسهم نابت بنحره، شلون يكون حالها؟ تخاطبه تقول له: يا ابني يا عبد الله يا غالي، يا غالي، ويرجند بالضمة الأولي. والله عقبك بقت وحش الليالي، بس هاي أهز بالمهد والمهد خالي. بعد هاي المرأة لها مواقف، زينب تذكر مواقفها، تقول: ليلة 11 من المحرم عندما سقوا النساء الماء، انظر إلى الرباب، انحدرت إلى ساحة المعركة. رباب إلى أين؟ قال: السيدي دربت يا إلهي إلى ولدي عبد الله. والله تقل الفدايا اقدر يا عبد الله فدايا، والله فداياك، وظنيت تصل المهد والقلب يا والله صاحت يا عقلي او ماي عيناي، انا جيت ارضع من الماء شرب ماي، اي والله جيت ارضع من الماء شرب ماي. بعد هذا الموقف الحي المرأة الذكرى الحضراء زينب تقول: عندما رجعنا من الأسر والسبل المدينة، تقول تجي الرباب ام عبد الله الرضيع تنام يم، لان بعد ما عندها لا رضيع ولا حسين. تقول الرباب نائمة، تقوم من نومها فزعة مرعوبة محولة، اقوم وراها: رباب ايش بيك؟ بعد لا عندك رضيع ولا عندك حسين.
تقول لي سيدتي زينب اسمع وليدي يناديني، اسمع صوت عبد الله الرضيع بأذان ما اقدر اجلس على الارض، يقول الرباب ام الرضيع تقول اعوف النوم تجي وابزر، بحالات النوم لبالي بكى وليدي وقعد يرضى، امس بالليل مرعوبه واحس للمهد بيدي، بحالات زينب لبالي بكى وليدي، دارت حلم بصوتي ولويت على المهد جيدي، بهذاك الطيب لبالي يبكي وخمش دلالي، قمت لن المعد خالي وزادت ونت وعيني على ولاد الطفل تدمع. بعد موقف مولانا في هذه الليلة الحسين يودع بنات رسول الله، ساعد الله قلب أبا عبد الله، ساعد الله قلب النساء في هذه الليلة. الحسين يودع النساء ويعلم الحسين إذا خرج بعد ما إلى رجوع، يقول درنا على الحسين كالحلقة هذه تنادي إلى أين يا حمانا، وتلقى تنادي إلى أين يا بقية أهلنا، وأخرى تنادي ردنا إلى وطن جدنا رسول الله. يقول زين العابدين وزينب يقول نظرنا إلى الحسين التفاتة غريبة، يقول الحسين عندما أراد أن يبرز دخل إلى خيمة علي الأكبر، دخل إلى خيمة القاسم، إلى خيمة الأنصار، خرج الحسين نادى وحبيبا ومسلما وعباسا وقاسما عليا من لا يقدم على الجواد ولا متي، هو الصحب الصالح فأتته زينب بالجواد تقوده، والدمع من ألم الفراق يسيل. قل أبا عبد الله عجبت الأخت تقدم لأخيها جواد منير، انت تعلم ماكو احد ليش مقطع قلب العالم دا يا حسين. يقول جاءت زينب تقدمت الجواد الى الحسين عليه السلام، يقول الحسين ودع بنات رسول الله، ركب الجواد سار قليل واذا بالصوت عليك من السلام ابا يا ابا عبد الله طفل هنيتك. نظر الحسين من المنادي واذا بها سكينة عزيزة الحسين، نزل الامام من على ظهر جواده، بني ما تريدين؟ قالت ابا اجلس على الارض. جلس الحسين عليه السلام على الارض، جلست في حجره. ابا عبد الله اريد ان تمسح على راسي كما يمسحون على رؤوس اليتامى. بني انا ابوك حي كل اعلم، ولكن لحظات من الذي يمسح على راسي. مسح الحسين على رأسها، تقول له يا ابويا نروح كل احنا البداية. ابو جاي يودع اولاده وبناته بعد ما يشوفون اخر لحظة، تقول له يا ابويا نروح كل احنا البداية، كل خذنا للقبر يا حسين وياك.
والله ساعة يا ابويا واقعد اثناك واقول غايب ويومين ويعود. انت قلنا يا ابويا قول لا تخفي علي هذه راحتك لو بعد جاي. والله وان كان رايح هاي اخذني وياك عنك بقدر اصبر. الحسين صبرها بنية تعزي بعزاء الله. استركب الحسين الجواد صار قليل واذا بأبي عبد الله يصنع الصوت على ابا عبد الله تدري هنيته. وقف الحسين أتعلم من المنادية أم المصائب زينب. ساعد الله قلب زينب. أبا عبد الله قف هنيئة أخي زينب ماذا تريدين؟ قيل أبا عبد الله انزل من على ظهر جوادك. نزل الحسين. أبا عبد الله اكشف لي عن صدرك. قبلته بصدرك. أبا عبد الله اكشف لي عن نحرك. قبلته بنحرك. توجهت إلى المدينة. أماه فاطمة لقد استردت الوديعة. أخي فاطمة أخي زينب وأي وديعة. قالت له أمي الزهراء أوصتني إذا ذهبت يوم كربلاء أقبلك بصدرك وهو موضع حوافر الخيول وأقبلك بنحرك وهو موضع السيوف. أيوا سيدا. ركب الحسين تقول له وصيت من يحسن لينا ويا هل وصيت من ابو علي. والله وصيت من يحسن لينا من تجبل الغور علينا. والله ما عدنا والي يا حامينا بس العليل يدير وانا. يا والله بس العليل يدير وانا. احم الضائعات بعدك ضمنا. إلهنا نسألك ونتوجه إليك بأحب الخلق إليك بمحمد وآل محمد. فرج عنا يا الله. شافي مرضانا. عندنا هناك مرضى كلفونا الدعاء. بسم الله الرحمن الرحيم. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. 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 يا الله. اللهم شافي جميع المرضى. اللهم اقضي حوائج المحتاجين. اللهم من كان في مأتمنا هذا مريض أو له مريض اللهم شافي وعافي بحق محمد وآل محمد. من أوصاني بالدعاء اللهم اقضي حاجته خصوصا الأخوة الذين كلفونا الدعاء. اللهم شافي مرضاهم بحق محمد وآل محمد. المؤسسين لهذا المأتم والعزاء تقبل أعمالهم وارحم أمواتهم وأمواتنا وأموات الجاهلين. وإلى أرواح المؤمنين والمؤمنات من مات على الإيمان نهدي للجميع ثواب الفاتحة مع الصلوات.